Bismillah. Alors la vidéo ديال اليوم غادي نشوفوا فيها le dernier cas في le monohybridisme, les gènes qui ne sont pas liés au sexe. Le cas ديالنا maintenant c'est le cas d'un gène létal في الحالة ديال une dominance complète. راكم عارفين dominance complète d'abord, c'est-à-dire que on a un gène qui est dominant par rapport à l'autre. Alors, هنا l'exercice ديالنا مثلا اشنو غادي يكون فيه. Ils ont effectué un croisement. غنشوفوا دابا deux croisements. Un croisement entre des souris de couleur grise, donc عندها un pelage gris مع gris. Ils ont obtenu, donc a dit l'expérience d'Erd, c'est des résultats expérimentaux. Les souris اللي حصلوا عليهم كلهم gris. 100% génération homogène. Dans un autre croisement, ils ont croisé entre des souris à pelage jaune, un autre pelage, des autres souris, des pélages jaunes. Des souris jaunes et des souris avec des pélages gris. Avec les pourcentages, 66%. وهادو تقريبا 33%. لي بورسونتاج يحسبوا يعني الا خرجت لهم 100 سوري تولدات 100 سوري 66% عندهم لون اصفر و33% عندهم لا كولور غريس ديال البيلاج ديالهم. بيان الوغ هنايا القاعده الاولى انا غنحرق لك شويه الفيلم كيقولوا ولكني غادي نعطيك القاعده في الاخر غير يبان لك في ليكزارسيس 66% 33% أو لا يعني 66% راه هي 2 sur 3 و 33% هي 1 sur 3. الا شديتي جوج على 3 وقسمتيها جوج على 3 وضربتيها في المية غتجيك 66 واحد على 3 وضربتيها في المية غتجيك 33. غير يبان لك هاد البورسونتاج اولا هذا اوني دون لو كا دان جين ليتال معناتها مميت كيقتل. انا نفهمكم شنو كنقصدوا به كيقتل. الوغ دابا اجي نشوفوا كيفاش غنخدموا ليكزارسيس ديالنا. غنمشيو ايتاب بار ايتاب. نبداو le premier croisement. Donc هذا le premier croisement وهذا le deuxième croisement. مي غنجي ندير l'analyse ديال le premier croisement. اول هذا كنمشي نشوف on est dans واش شحال من caractère on est en train d'étudier. Donc on est en train d'étudier un seul caractère qui est la couleur ديال le pelage, c'est-à-dire ديال الفرو ديالهم. Dans ce cas on est dans le cas ديال monohybridisme يعني كندرسوا un seul caractère. ما تشوفش قوه الالوان gris et jaune mais كاملين شنو كيمشيو في la couleur ديال pelage. Donc un seul caractère. يعني الهريده الاولى on étudie la transmission d'un seul caractère qui est وكنحددوه d'accord qui est la couleur ديال pelage. Dans ce cas on est en train d'étudier le monohybridisme. On est dans le cas ديال monohybridisme. Bien. Deuxième tirage, comme la première loi de Mendel, est-ce qu'elle est réalisée? D'après le premier croisement, on a obtenu une génération F1 qui est homogène. Dans ce cas, la loi de Mendel est réalisée. Les parents sont de race pure. ثالث حاجه كنمشيو نشوفوا لا دومينونس. شكون l'allèle dominant شكون ريسيسيف اولا واش عندي شي كودومينونس. هنا لو بروميير كروزمون واش يقدر يعاونني باش نحدد لا دومينونس؟ نو. علاش؟ لان زوجت غري ما غري حصلت على غري. نورمالمون في لي زيكزارسيس اللي شفنا قبل فاش كنا درنا الكروزمون انتر ليس اي ريدي وخرجت لنا ليس هذيك اللي بقات باينه قلنا هي الدومينونت واللي ما بقاش كتبان قلنا هي الريسيسيف. هنا غري مع غري عطاني غري ما نقدرش نعرف حتى شي حاجه. دونك هنا غادي نحبس لاناليز ديالي هنايا. غنمشي ندير دابا لاناليز ديال لو دوزيام كروزمون. On est toujours dans le cas ديال monohybridisme. هذيك الجمله ديال monohybridisme كنكتبها مره واحده ما كنبقاش نعاود نكتبها في لي كروزمون كاملين. العريضه دابا اللي غنكتب هنايا الاولى في الاناليز ديال هذا هو كنمشي نشوف لا لوا دو ماندل. Est-ce qu'elle est vérifiée? Non, on a obtenu une génération hétérogène مخلطه فيها le jaune et le gris. Donc la première loi de Mendel n'est pas réalisée. Donc les parents ne sont pas de race pure. Ils seront hétérozygotes. وهادشي غادي نحتاجوه باش نديرو l'interprétation chromosomique ديالنا. Alors je continue. العريضه الثانيه غنمشي نشوف دابا لا دومينونس. شكون دومينون شكون ريسيسيف. الوغ هنا من بين الحالات دي زيكزارسيس كيتحط هاد الكاب بحال هكا. اجي نشوفوا كيفاش نعرف دابا شكون دومينون شكون ريسيسيف. بكل بساطه كاسكو جو في ريماركي جي كروزي دي سوري جون مع جون. فاش ولدوا لنا دي سوري جون اي دي سوري غريز يعني ديك لا كولور غريز ما كاش باينه ليا عند لي بارون
وظهرت ليا عند لي ديسوندون ظهرت ليا عند لا جينيراسيون اللي الله تولدات بيان سور ما جاش طاحت هكاك من السما راه هاد لا كولور غريز كانت عند لي بارون مي ما كانتش باينه دون سو كا مي كنقول كانت عند لي بارون ما كانتش باينه يعني اليتي ريسيسيف وجون هو اللي كان غالب عليها وكان دون سو كا il est dominant دونك ملي تزاوج جوج ديال لي فينوتيب بحال بحال ويخرج لك هذاك لو فينوتيب وان اوتر فينوتيب جديد راه ما جاش من السما راه كان عند لي بارون ما كانش باين دونك هو غيكون ريسيسيف الوغ مانتنون شنو غنقول في العريضه ديالي l'allèle responsable de la couleur jaune est dominant et on le symbolise par grand J. Et l'allèle responsable de la couleur grise est récessif et on le symbolise par petit g. وجامي واحد الخطا اللي كيديروه لنا التلاميذ كل عام كيمشيو يشوفوا البورسونتاج اللي عنده بورسونتاج كبير تيقول لك راه هو الدومينون واللي عنده صغير تيقول هو الريسيسيف جامي البورسونتاج ما يعطيك دليل على لا دومينونس جامي داكوغ دونك باش كنعرفها بهاد الحاله بهاد الطريقه اللي شرحت لك انا ماتنون نكملوا ماتنون دونك انا عرفت شكون دومينون وشكون الريسيسيف دابا العريضه اللي خاصك تزيدها وما غنقولهاش لك دابا حتى نفهمك مزيان لانتربريتاسيون كروموزوميك وعاد من بعد في لاناليز الله يرضي عليكم واسمعني مزيان في لاناليز كتكمل هاد العريضه عاد كتمشي دير لانتربريتاسيون كروموزوميك مي بيسكو اول مره دابا تنشرح لك لو جين ليطال غنمشيو نديرو لانتربريتاسيون غنكتشفوا واحد الحاجه وديك الحاجه اللي غنكتشفوها هي اللي غادي تكتبها في العريضه الاخيره في لاناليز ديالك داكوغ ما علينا اجي نمشيو دابا نديرو لانتربريتاسيون كروموزوميك دي دو كروازمون دونك لو بروميير كروازمون ساهل ما فيه والو البروميير كروازمون داروا لنا غري مع غري دونك لي بارون مع لي بارون هما الاولين ديما الاولين اللي غنزاوجوا بيناتهم كون فا كروازي اونتر كيكونوا لي بارون ما بغيتيش تكتبها ماشي مشكل نمشيو للفينوتيب دونك بانوا لنا بوتي جي ياك لقينا بلي il est récessif دونك غنرمزو ليه بوتي جي والفينوتيب دائما اونتر دو كروشي مع بوتي جي لو جينوتيب شنو قلت في الاناليز بان دابا خرجت ليا لا جينيراسيون اف 1 homogène donc قلنا بلي les parents sont de race pure sont homozygotes dans ce cas on dit petit g homozygote والاخر حتى هو petit g les gamètes dans ce cas des gamètes فيهم petit g des gamètes فيهم petit g c'est-à-dire 100% des gamètes غيكون فيهم petit g في بيناتهم اولا فاصله اللي بغيتو لي غاميت الاخرين حتى هما غيكونوا 100% دي غاميت فيهم بوتي جي لا فيكونداسيون عندي جوج ديال لي غاميت غنلاقي بيناتهم دغيا هذا مع هذا دونك كيسكو جو في اوبتينير بوتي جي مع بوتي جي لو فينوتيب اللي غيبان مادام عندي غير بوتي جي غنعاود نكتبو هنايا وخارج ليا فينوتيب واحد دونك غادي نسميه 100% هذه لا فيكونداسيون D'accord. Donc الاول ما عنديش فيه مشكل اجي تشوفوا الثاني لو دوزيام كروازمون دونك الاول اللي كنقدروا نسميو بي 1 بي 1 حيت دي بارون بحدهم وهادو دي بارون واحد اخرين دونك بي 2 فوا بي 2 كي قلت لكم هاد ليطاب با تري اسونسيال واخا ما تكتبهاش ابتداء من دابا مهم الفينوتيب دونك لي دو بارون قلنا جون ورمزنا لهم بماجيسكول لان عرفناهم دومينون الجينوتيب قلنا باللي لا بروميير لوا دو مندل ني با رياليزي دونك لي بارون غيكونوا هيتيروزيغوت pardon hétérozygote dans ce cas واحد l'allèle غيكون فيه grand J والاخر غيكون مختلف وشنو هو l'allèle الثاني l'allèle الثاني هو petit G ماشي ما تمشيش تجيب شي allèle من راسك دونك هنايا grand J والاخر حتى هو petit G les deux parents قلنا sont hétérozygotes maintenant les gamètes des gamètes فيهم grand J ou des gamètes فيهم petit G donc 50% des gamètes qui portent grand J et 50% des gamètes فيهم petit G فاصله ونفشي هنايا 50% des gamètes فيهم grand J et 50% des gamètes فيهم petit G. دابا بالنسبه لا فيكونداسيون عندي قوه لي gamètes donc je suis obligée d'établir l'échiquier. هنا غندير gamète ونجي نكتب لي gamètes ديالي دونك هادو بجوج بهم هنا وهادو غنكتبهم هنايا دونك grand J petit G grand J petit G وندلقي دونك هنا جي مع جي هذا دابا جي مع بوتي جي وقلنا ديما الدومينون الفوق والريسيسيف لتحت هذا مع هذا نفس الشيء دومينون الفوق الريسيسيف لتحت وبوتي جي مع بوتي جي بجوج بهم ريسيسيف يا با دو بروبليم الوغ هنايا غنمشي نعطي دابا لي فينوتيب هذا غيكون عندي غران جي مع جي غيبان لي غران جي
هنا عندي grand J petit G شكون دومينو هو grand J دونك غنكتب فقط grand J سي با لا بين نكتبو petit G. هنايا غندير غير petit G نعاود نكتبو وهنايا بحال هاد الحاله هادي دونك غندير grand J. اجي نخرجو دابا لي بورسونتاج دونك شحال عندي الفينوتيب عندي اما grand J اولا petit G دونك غنجي هنا ندير grand J وغنحسب شحال وهنا عندي petit G وغنحسب شحال عندي من grand J 3 شحال من كاز 4 دونك 3 على 4 اللي هي 75%. وهنا عندي بوتي جي 1 ولو توتال 4 دونك 1 على 4 اللي هي 25%. الوغ هنا اش كنلاحظ اسكو لي ريزولتا تيوريك كونكورد افيك لي ريزولتا اكسبيريمونطو. قبيله رجعت الفيديو لور شي شويه لقينا نمسح شويه نمسح هادشي لقينا باللي في لي ريزولتا expérimentaux خرجت لهم لي سوري جون بنسبه 66% اللي قلنا تقريبا 2 على 3 اي لي سوري غريز بنسبه 33% اللي هي تقريبا 1 على 3. alors on remarque que les résultats ne concordent pas donc هنا شنو وقع هذا هو اللي غنفسر لكم maintenant شنو هو لو كا دان جين ليتال. حنا شحال خرجتنا من حاله 4 د الحالات 3 منهم غران جي وواحد منهم بوتي جي. الوغ كو هما في الحقيقه شحال خرجت لهم من حاله قلت لكم 33% الا جيت نحولها للكسر راه هي 1 على 3 يعني خرجت لهم 3 د الحالات وحده منهم بوتي جي وجوج منهم غران جي. مادام خرجت لهم غير 3 كا يعني عندي شي كا هنايا اللي ما خرجش. الوغ هنا سي سكون فو دير باغ ان جين ليتال مورثه مميته. ان جين ليتال سا فو دير من كيتلاقاو لينا واحد دو زاليل qui disent la mort, ils vont entraîner la mort de l'individu. Tout simplement, دايما في غالبية les exercices qui يكون ديما les gènes l'allèle dominant مع l'allèle dominant اللي هو grand J على grand J. أنا نعطيك طريقة كيفاش نحددوها باش الا خدمتي دوطخ زيكزارسيس مي دائما كيكون غران جي على غران جي باش غادي تقدر تعرف هاد الطريقه. انا بحال لخصت عليك داكوغ مي هو باش تحددها مزيان اشنو كتمشي تشوف لي كروازمون اللي درتي. الوغ الكروازمون الاول اللي صاوبتو هنايا ديال لو بروميير كروازمون كانوا عندنا لي جينوتيب بوتي جي على بوتي جي. كنلاحظوا باللي كيتكونوا لنا هاد الفئران هاد لي بوتيت سوري اللي عندهم بوتي جي على بوتي جي. مادام تيتكونوا يعني ما تيموتوش دونك بوتي جي على بوتي جي ما تيموتش. دابا اللي عندهم لا كولور جون لي سوري اللي عندهم لا كولور جون عندهم جوج ديال لي جينوتيب اما يكون هوموزيغوت غران جي على غران جي اولا يكونوا هيتيروزيغوت يعني غران جي على بوتي جي. انا في لو دوزيام كروازمون فاش كنت خدامه تنكتب لي جينوتيب شنو لقيت لي دو بارون اللي زوجنا ils étaient tous les deux hétérozygotes. واش زوجت هيتيروزيغوت مع هوموزيغوت؟ لا. دون سو كا اللي غيبقى اللي كانوا عايشين لينا وتوالدوا لينا هما دي هيتيروزيغوت سيتادير غران جي على بوتي جي يعني هادو هما اللي كيعيشوا اما هادو ما بانوش ليا كاع في الكروازمون بانوا لي حتى كنت انا تنخرج غير تيوريكمون غير نظريا. دون سو كا غران جي على غران جي هو لا ليتال او لو جين ليتال. دونك تا ما فهمتيش هادشي اللي قلت دائما تيكون دومينون على دومينون داكوغ وكتمشي للطابلو ديالك وكدير هاد الكروا على لاليل اللي فيهم على لو جين اللي فيهم غران جي وكتجي الجمله الاخرى شنو قلنا حنا لا كونكلوزيون فينال ديما اش كنقول فيها بان لي ريزولتا تيوريك كونكورد افيك لي ريزولتا اكسبيريمونطو. دابا شنو كيفاش غادي نكتب كنجي للاخر اجي كري اون ريمارك لي ريزولتا تيوريك وكتكتب هذه كتساوي هذه وهذه كتساوي هذه ne concorde pas avec les résultats expérimentaux وكتكتب هذه شحال كتساوي وهذه شحال كتساوي. donc il s'agit d'un gène létal qui est grand J على grand J كتجي كتكتب هنا grand J le gène létal اللي هو qui est grand J على grand J. دابا نرجع لك الجمله الاولى اللي قلت لك في الاناليز قلت لكم اخر جمله خصك تكتبها في الاناليز اللي هي شنو غنكتب on remarque les résultats expérimentaux qu'on a les pourcentages 1 sur 3 2 sur 3 donc il s'agit ou là on a le cas d'un gène létal كتبريسيزيها لي في الاناليز بلي راني عرفت بلي عندي ان جين ليتال وخاصني نحددو
تا كتجي لهنايا وكتحددو وكتقدر تقول له كاع كي فاتاتر جي كبيره. علاش جي كبيره؟ جي ماجيسكول علاش جي ماجيسكول؟ لان قلنا ديما تيكون دومينون على دومينون. دون سو كا هاد غران جي على غران جي في ماشي كائن غيتكون وغيتلاقى فيه كروموزوم غران جي مع كروموزوم غران جي، داك الكائن كيموت ما كيتولدش، اما تيتولد ميت اولا ما تيتكونش اصلا. يعني ديك لا سيلول اوف سو ديجينير كديغرادا وما كتكونش. فاللي غيتولدوا لنا ثلاثه، غيتولدوا لنا ثلاثه د الحالات، اما دي سوري عندهم بوتي جي اولا دي سوري جون ولكن كي سورون سورمون هيتيروزيغوت. وغيبقى لنا في الحقيقه قلت لكم في الاول اخر حاله لا باقي لنا في هذا المونو ابريديزم باقي لنا لو جين لي او سكس. كيف شفتوا كاع الحالات اللي شفنا دي جين كي نو سون با لي او سكس، وراني شرحت في لا فيديو الاولى علاش كنسميو نون لي او سكس. دابا الحاله الاخيره لا فيديو بروشين ان شاء الله غنشوفوا لي جين لي او سكس. لي او سكس ça veut dire les gènes qui seront portés par les chromosomes sexuels.